مشاعر كتير سيئة بنعيشها بمراحل مختلفة بحياتنا. شعور سيء وقت الأولاد التانيين بالمدرسة يتمسخروا علينا، على لبسنا، على فقرنا، على نطقنا، أو حتى على لون بشرتنا. وقت أمك ما سمحت لك تنزلي مع أخوك على الدكان أو تتعلمي معه تركبي بسكليت لأنه ما عدتي صغيرة. الشيء اللي راح يخليكي تسألي بحنق ليش هو لساته صغير، وغالبا راح يجي جواب يعقد مسألة أكتر عليكي: لا بس هو شاب. وشعور سيء انه شخص قريب مننا ما سمعنا باهتمام وحاسسنا انه مشكلتنا تافهة، بنفس الوقت ما لنا قادرين نقول ليش مشكلتنا ما لنا تافهة. مشاعر الرفض من الجنس الآخر، مشاعر الإجهاد النفسي أثناء القيام بعمل ذو مسؤوليات مفروضة وما كتير بيشبه طبيعتنا، مشاعر مرهقة وقت ما بنكون على وفاق مع أحد أفراد العائلة اللي بنحبهم إلى آخره. وكلنا تجينا هاي اللحظات المدمرة، بنحس بعمق اللحظة اللي بنسميها ما حدا فهمان علينا ولا قادرين نفهم على حدا. الوارد لجواتنا أكبر بكتير من قدرتنا على المعالجة والاستيعاب، خاصة بمرحلة الطفولة والمراهقة. أدواتنا بتكون ضعيفة لمعالجة طيف من المشاعر السيئة أو الغريبة اللي بنختبرها. تجارب تنحت طويلا جواتنا بتشكلنا ومنضل مقيدين فيها طول العمر، وغالبا بدون إدراك وبدون قنوات التعبير أو التصالح. حكينا عن المعاناة والتعبير عنها بالحلقة الأولى. وبشكل عام غالبية الأغاني والمسلسلات والشعر العربي بيعبروا فقط عن الجانب السيء للوحدة المرتبط بالحزن والألم وفقدان الوجود مع عزيز، كأنه الوحدة جوهريا فقط شيء سلبي وإشكالي. وبرأيي هي دليل على مشكلة عميقة في التعامل مع الوحدة. وكمل عالم التواصل الاجتماعي اللي سهل جدا يخلينا بعيدين عن حالنا وأقرب للصور الوهمية اللي بدنا نكونها عن حالنا واللي بدهم الآخرين يخلقوها عن حالهم بعيدا عن حالهم، بدلا من التواصل الحقيقي والمعلم بكل صعوباته وضرورياته، لدرجة تشعر فيها أنه لا التواصل حقيقي ولا الوحدة حقيقية. عن الوحدة نتحدث اليوم، أو بالأحرى عن الجانب المشرق والضروري من الوحدة اللي بهالمعنى بنسميها العزلة. حلقة جديدة. ساحة التعامل مع هالمشاعر المضطربة اللي حكينا عنها بهالمقدمة الطويلة هي ساحة نفسك بالدرجة الأولى، قبل ما تتحول لغضب دفين أو عقدة مكبوتة أو تتمظهر كسلوك لا تمتلك السيطرة عليه. ولأنه الإنسان كائن اجتماعي لا يستطيع العيش بدون آخرين اللي من اللحظة الأولى لأنفاسه كان معتمد عليهم بشكل لا يقاس، إلا أنه أيضا كائن وحيد، لأنه الإنسان بحر مجهول ولا واعي تبحر فوقه كتلة صغيرة واعية، نفس مشربكة وكثيفة محاطة بجسد مادي وحدود فيزيائية محددة، اسم محدد من عائلة وبلد محددين، وتاريخ وتجربة فريدة وخاصة فيه فقط. العزلة الحقيقية هي مكان الحرية، والاختبار الحقيقي للعزلة لنكون أقرب للحقيقة، حقيقتنا الفردية. كلنا تسكننا حقائق فردية غالبا مختلفة الملامح مثل وجوهنا المختلفة عن بعضنا، لكنها تشترك كمان بصفات أساسية مثل ما بنشترك بوجود ذات الأعضاء المكونة لوجوهنا. وهالحقائق غالبا ترتبط بمعاناتنا ومتشكلة بالأحداث والتاريخ الفريد اللي عشناه من أول لحظة خلقنا فيها. ولو أنه جزء من الحقيقة دائما غامض ونسبي، أمر بيخلي استخدام هالكلمة محفوف بشيء من المغامرة، إلا أنه بعتقد أن تسميتها عربيا بالحقيقة يبدو لي مفيد، لأنها مرتبطة لغويا بلغتنا بكلمات تانية مثل التحقق والتحقيق، كلمات تشتمل على نوع من الإرادة والرغبة للوصول للحقيقة والطموح باستخدام هالكلمة لهدف الوصول للتحقق والتحقيق الذاتي، الشيء اللي نادرا ما بنقوم فيه حقيقة. العزلة هي مكان الحرية، نعيش العزلة بمدى قدرتنا على أن نكون لوحدنا، نفكر بما شئنا، نختبر أي فكرة كانت ومن أي سلطة خارجية جاءت، أبوية، أمومية، دينية، أكاديمية أو علمية، مجتمعية أو ثقافية، من أي مكان كان. العزلة الحقيقية هي العزلة القادرة على مقارعة تأثير كل هالمواقع الخارجية اللي بتحتل مواقع داخلية كمان، ومقارعة كل السلطات والبنى الخارجية، اختراقهم والنفوذ من خلال إطاراتهم السميكة، معرفة حجمهم داخلنا وموضوعة النفس في مكانها الجديد الأكثر حقيقية والأقرب لطبيعتنا الأصلية، بكل ما يستدعي ذلك من إعادة النظر برغباتنا وحاجاتنا الأصلية اللي تم إزاحتها أو منع التعبير عنها. والعزلة الحقيقية هي العزلة اللي نعرف فيها نحاور ذاتنا، نقدر نوصل لمكان نشكك بأي مسلمات ذواتنا واعتبرتها أرضية بديهية للانطلاق بسهولة، خاصة إذا هالمسلمات ما تم استجوابها أبدا، الشيء اللي بيساهم بتأسيس لحقيقة متصورة وزائفة فردية أو جمعية نلتف حولها وتعمل كحجاب
تمنع الوصول لحقائقنا الفردية والتعرف على احتياجاتنا ورغباتنا المكبوتة، وتتركنا لاهسين خلف بنى تبدو صلبة خارجنا. شيء واضح بالإيمان والتماهي بالأنظمة المحافظة أو المستبدة، أو خلينا نقول القائمة على أيديولوجيا واضحة ومطلقة والناس بتخليها مستبدة، بتقديس شخصيات معينة اللي بتظهر قوية وصلبة، أو التقديس أو التبني الكامل لأنظمة أيديولوجية تدعي امتلاك الخلاص لمعاناة الإنسان بخسارة أنفسنا وتماهينا مع هالبنى الصلبة أو التي تبدو صلبة بشكل خادع. كتير سهل يتم التأسيس لعلاقة تبعية، وبأكثر الحالات تطرفاً الوصول لحالة عبودية صارخة تلغينا تماماً، ومنصير نتعرف في شيء خارجي تماماً عننا، منعيش مع حالنا غريبين، والذات تصير زائفة false self. بيقول الروائي الفرنسي أندري جيدي، عذرا عن الفرنسية السيئة، الخوف من العثور على النفس وحدها هذا ما يعانون منه، ولذلك هم لا يجدون أنفسهم أبدا. العزلة هي الملجأ الأكبر، الفضاء الأرحب، المكان الذي تأتي منه الحكمة التي تقينا شرور الغابة وتهيئنا لتقبل وفهم ما كان مخيفا بغموضها. العزلة شعلة النور التي تضيء أحيانا طرق الحياة الموحشة، وهي بذات الوقت بؤرة الظلام الدامس، الجحيم اللي يجعلنا ندرك أكثر الحقائق مرارة وألما. ومثل ما العزلة هي مكان لعلاقة جديدة وصادقة مع الذات، الإرادة والمنطق السليم هن الأدوات للوصول ضمن هالمكان لهالعلاقة. خذوا كمثال الفيلسوف الفرنسي ميشيل دومونتيه، أحد أشهر فلاسفة عصر النهضة. اعتزل طواعية في برج لسنوات عديدة للتفكير بطبيعة الأشياء وقراءة الكتب والكتابة. هاي العزلة أظهرت أعماله الشهيرة اللي تناولت حياة الإنسان في شتى المجالات، السيز، مؤسساً بشكل لاحق لفن جديد في الكتابة اللي هو فن المقالة. واحد من مقالاته بالمناسبة عن العزلة، فريدريك نيتشه الفيلسوف الألماني بيقول حرفياً: أنا بحاجة للعزلة، وهذا يعني نقاهة وعودة لنفسي، تنفس هواء حر خفيف ومرح. بالطبع مع أنه هو ذاته كان مدرك للجانب الموحش بالعزلة وعن الجحيم اللي ممكن يطل براسه علينا وقت عزلتنا، وقت بيقول: ما تأخذه للعزلة ينمو هناك، الوحش من ضمن ذلك أيضا. ويمكن إدوارد ماني بلوحته الشهيرة بار في فولي بورجير، عذرا على الفرنسية التعيسة، ما كان عم يرسم البار بحد ذاته، ولا عم يرسم بس النادلة الجميلة اللي أمامه ضمن حشد من البشر المتأنقين المقتدرين ماديا الباحثين عن تواصل ضمن المكان الفخم أو الفانسي بمجتمع باريسي. الرأسمالية عم تصير سمة من سماته، وبعتقد ما كان عم يرسم بس لحظة تواصله أو ما قبل تواصله مع هالامرأة اللي انعكاس هاللقاء مرسوم بزاوية اللوحة. يمكن كان بده بهاللوحة يرسم شيء تاني شافه، الوحدة أو العزلة اللي ممكن يعيشها إنسان ضمن مكان مزدحم بالبشر. وعيون هالفتاة المسكون فيها حزن على ما يبدو لي بتقول هيك شيء. تحقيق العزلة شرط أساسي لحياة متوازنة داخلنا، لذلك المرة الجاي بترتيب أولويات أسبوعك أيامك كونوا حريصين على تحقيق ساعات الراحة والعزلة وتأمل النفس. ما شرط يكون في شكل محدد لهالتأمل، ولا شرط إجبار الذات على الخوض في الأمور الشاقة بس، خاصة في البدايات. مجرد التنفس والتنفيس من كل العوالق الخارجية هو بحد ذاته أساسي ومهم وبداية الرحلة. المرة القادمة وقت ابنكم اللي عم يمشي حديثا بيقع أو بتحسوه رح يقع، اتركوا له حرية عيش التجربة ومواجهة الصعوبة لحاله. اتركوا يتسلق الشجرة ويفكفك لعبته، يتقاتل مع أقرانه، يختبر حاله مع الآخرين والآخرين ضمن حاله بأقل قدر ممكن من تدخلاتكم. طبعا تدخلاتكم أحيانا ضرورية، بس يعني فهمتوا علي. من حق وحدة تكون عزباء أو مطلقة أو أرملة وتختار تعيش لحالها أو مع أي حدا تختاره. من حق اثنين يحبوا بعض يختاروا شكل عزلتهم بالطريقة اللي بيحبوها. حكي لا يروق الكتار، بس بعتقد تأمين الأمان الحريات الفردية من ضروريات الوصول لمجتمع أكثر صدق، أكثر قدرة على مقاومة الكذب والزيف والركون لشكل الحياة المتكلس والنمطي، مجتمع أكثر تجدداً وإبداعاً، قادر على امتصاص المشاكل وابتداع الحلول الحقيقية، ابتداءً من أفراد حاجاتهم ورغباتهم ملباة ومشبعة، أفراد مدركين بشكل كبير لتجربتهم الفردية ومحترمين تجارب الآخرين، بعيداً عن الترقيع أو التزييف. لا يمكن لمجتمع أنه يتقدم ليعيش حياة أقل معاناة بدون ما أفراده يمتلكوا حدود دنيا من الصدق مع الذات ومعرفتهم وقدرتهم على تلبية حاجاتهم ورغباتهم، لأنه هالشي بالضرورة رح ينعكس ليكون علاقات ثقة وانفتاح
على مشاكلنا الحقيقية، بيفتح قنوات التعاطف وفهم الآخر، بيسمح لحوار مهما تعددت صعوباته، ويسمح مع الوقت بتشكل عقد اجتماعي حريص يراعي صعوبات أفراده ويخفف من معاناتهم. من حقنا كلنا نلاقي وقت بيومنا نكون لحالنا، نختار شكل عزلتنا، نلملم فوضانا، نفكر بخياراتنا القادمة ونترك مساحة لتطور وعينا ومدى إحساسنا بالحياة اللي عم نعيشها واللي منعيشها مرة واحدة فقط. مثل ما التواصل مع الآخرين إذا كان صادق بيوفر تجارب غنية لإغناء النفس وإغاثتها بتواصل عاطفي ضروري لذواتنا التعبانة، مثل ما العزلة هي المكان لترتيب وهضم ما استقبلته النفس. وهذا التوازن بين القعدة مع حالنا والتواصل مع الآخرين غالبا غير محقق. أدعوكم لتحقيقه لحتى يصير العادي فينا. اشتركوا في القناة. شكرا لكم على المتابعة. اقرأوا المصادر وطلعوا علي إذا مهتمين أكثر، وإذا عجبكم المحتوى فيكم تشوفوا الحلقات الثلاثة الماضية، واشتركوا بالقناة ودعمونا ودعموا المحتويات العربية اللي عم بتساهم إنه نفهم أو نغير وضعنا المأساوي، مثل مثلا ديستوبيا عربي، بنصحكم تشوفوه إذا ما شايفينه. الأخوان النجار عاملين شغل ممتاز ومفيد. بالنسبة للناس اللي عم تشوف هالمحتوى غريب وصعب، بدعوهم ما يسمعوا مرة واحدة، هالمحتوى لا يسمع مرة واحدة فقط. اشتركوا في القناة.